بغيت نرد على الياس المالكي، بلاتي عافاك دقيقه. بغيت نرد على الياس المالكي. قال لي انا واش انا غنزعط في حالك؟ قال لي انت خانزه جافيل. سبني. شوف اخويا، بغيت نقول لك واحد الحاجه. اسمع، اول حاجة انا هيام ستار، ثاني حاجة انا beau gosse وزوينه، غير دابا حيت انا مريضه بالاكتئاب. رابع حاجه، انا نتايا كتبان ليا بحال هذوك اللي مشدودين في الحبس، اللي مدوزين الحبس. انا اصلا ما نرضاش نشوف فيك، فهمتي؟ غير سولني الصحافي قال لي علاش كيقلب عليك تيعيط، قلت له وقيله مزعوط فيا. اما انا كاع ما نتسوق لك، كتقول لي ما تزعطناش حتى في شكون وشكون. راه انت لا شيء، انت غا واحد الفقير حازق تيسكن في السطوح. الكلاب هما اللي كيسكنوا في السطح، انت غير واحد الحازق كيسكن في السطوح، طالع تيهضر في لله موتسيدو هيام ستار. اسمع نقول لك، وجمع راسك وعرف راسك مع من تدوي، راك تدوي مع هيام ستار غني عن التعريف. انت راه جيتي غا من مورانا وتشهرتي، اما راني star قديمة عليك. سمعتي؟ الخانزه البوال الشميكير بزاف عليك توصلني انا تقول لهم انا ما نرضاش حتى نتزوج بها، نصاحب نشوف فيها، وهذيك غير ناري على نعيمه امي تقتلتني، وتقول لهم هذيك غير هبيله، انا عارفها غير هبيله، وحتى بالتهبله ديالها ما خصهاش تقول باللي انا مزعوط فيها. واش كتشوف راسك في المراية ولا لا؟ وسير اخويا شوف راسك في المراية قبل ما تحكم عليا. انا دخل لقناتي وهبط لتحت وشوف ملي كان عندي الشعر والزين. سمعتي؟ انا راه غير مريضه بالعصب وكنشرب الدواء، هادشي اش كنبان لك انا مبهدله. اما انا لالاك بنت سيدك تعايرني، راه انت اللي هبيل وانت اللي حمق، ولا انا ضاربه الواحد ولا ضاربه ال zéro في راسي، فراه غير حاله انهيار عصبي هي اللي خلتني نقرع راسي. اما انا راه الزين والتباته ولالاك بنت سيدك هيام ستار. جمع راسك البوال الخانز، الخانز اللي ساكن في السطوح، جمع راسك. تقول لي انا هبيله، انا بزاف عليك، انا بكل قوايا العقلية بزاف عليك تقول عليا هبيله. يلا سير، انا عطيتك واحد ال live رديت عليك باش هاد المرة ما تبقاش تخرج تسبني وتعايرني وتقول لهم هذيك غير هبيله. بزاف عليك تضرب ليا انايا في، بزاف عليك تضرب ليا انا في العقل ديالي، تقول لي انت يا حمقى. انا بكل مالك نعيم. سمعتي شكون تيقطع عليا؟ شكون يعيط ليا دابا؟ وصلوا يقولوا لي هو ما تشوفش في سبيل الله. يلا bye bye، ciao.